السلام علیکم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. پھر سے. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك بعدی ہے یا بعدی دال کی زیر کو لمبا نہیں کھینچیں گے. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. پھر سے پڑھیں پوری توجہ سے دیکھ کر. پھر سے. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. پھر سے. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. ذال کو نرمی سے ادا کریں. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ. پھر سے پڑھیں دیکھیں. قَالَ کو قَالَا نہیں لمبا نہیں کریں. پھر سے. وَإِذْ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ. يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ. يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ. عِجْلَ. پھر سے پڑھیں. یا قومی. يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ. باتخاذكم العجل. يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم
اتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم. دیکھیں جو لفظ پڑھیں اسی پر کنسنٹریٹ کیا کریں. پھر سے پڑھیں. سانس لے کر پھر شروع کریں. فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم بارئكم فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم پھر سے. ایک آواز میں. ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم. پھر سے. خير لكم جی را پہ جو پیش ہے اس کو پیش ہی پڑھیں، زبر نہیں. پھر سے ذالکم إنه هو التواب الرحيم. إنه هو التواب الرحيم. إنه هو التواب الرحيم.